السلام عليكم الخوت، مرحبا وسهلا. هنا دي المياه ديال المحيط الاطلسي، داخل هذا المحيط اللي فيه الثروة السمكيه المغربيه، والمغاربة شبعانين حوت، شبعانين اسماك. اما دوك اللي باغيين يديروا المكتب ديال، قال لك مكتب الريف، ما مكتب الريف. 60 عام وانتم مع البوليخاريو وديتو 3 من 5، خاصكم مع هذا المكتب. المهم هو المثل اللي كنقولوا: فلوس البن يديهم زعطوط. المقدرات والمدخرات ديال الزواوله الجزائريين، الكابرانات راهم يخسروا فيها، النص يخسروا فيه على هذا، على المروك المروك، والنص يصيفط البنوك السويسريه، والنص رشاوي.